عيب قوي لو انت طالب ثانويه عامه وما تعرفش تصرف فيرب فير. تصريف فيرب فير بكل بساطه جو في، tu fais, il ou elle ou on fait, nous faisons, vous faites, il ou elle font. ودايما فيرب فير بيتبعوا ادوات التجزئه les articles partitifs du la, du l'apostrophe et des. طب تعالوا نطبق عمل على الكلام ده. Je fais هنثبتها وهنغير بقى الارتيكل du tennis, de la natation, de l'équitation, des randonnées. خلي بالك في تركية مهمة جدا. كل الكلام ده في حاجة اسمها فراز affirmative، حاجة مثبتة، حاجة ما فيهاش نيجاتيف. طب الكلام ده بيتحول لو احنا جبنا فراز نيجاتيف؟ ايوه بيتحول. زي ايه مثلا؟ هنقول مثلا جو في دو تنس، انا بلعب رياضه التنس. عاوزا فيها هقول ايه؟ جو نو في با دو تنس. غيرنا الارتيكل هنا. اذا الارتيكل بارتيتيف الدو والدو لا والدو لابوستروف والدي بيتحولوا نهائي مع دو او دابوستروف لو في الفورم نيجاتيف في